السلام عليكم. وصفة النهاردة كيكة شوكولاتة غنية جدا، هشة وطرية ب3 طبقات، سهلة وسريعة وفي نفس الوقت مكوناتها بسيطة ومتوفرة في كل بيت، وهطلع معاكي أحلى كيكة طعمها غني جدا بالشوكولاتة. عشاق الشوكولاتة النهاردة اجمعوا كلكم، هنعمل أحلى كيكة. الكيكة دي تقدروا تسموها إن هي كيكة ملكية بامتياز، شكل وطعم جميل جدا. يلا نبدأ على طول. انا استخدمت النهارده الخلاط، بس انتي ممكن تستخدمي المضرب الكهربائي او المضرب اليدوي المتوفر عندك. هحط في الخلاط 2 بيضة وعليهم الفانيليا، وهحط السكر. هستخدم كوباية واحدة من السكر، وهحط عليهم كوباية حليب ونص كوباية من الزيت. هنضرب المكونات كويس جدا لمدة دقيقتين لحد ما الخليط يبقى لونه فاتح والسكر كله يدوب معانا تماما. نصب بقى الخليط في طبق عميق ونركنه دلوقتي على جنب لحد ما نجهز المواد الجافة. عندي هنا كوباية ونص من الدقيق، وهحط عليهم ربع كوباية من الكاكاو الخام غير المحلى. انا بستخدم ماركة دريم، بيكون ريحتها حلوة وطعمها كويس. نخلهم مع بعض، وبعدين هنضيف عليهم معلقة كبيرة من البيكنج باودر. هنضيف بقى دلوقتي المواد الجافة على الخليط بتاع الكيك بالتدريج. انا بحب اضيفه على 3 مرات مع التقليب في اتجاه واحد، عشان دوت بيخلي القوام بتاع الكيكة بتاعنا افضل وما يكونش فيه، ونضمن ان ما يكونش فيه اي تكتلات جوه الكيك. هنصب خليط الكيك في صينية تكون مدهونة بالزبدة ومتبطنة بالدقيق. المقدار دوت هنستخدم فيه اكبر صينية من الطقم اللي هما ال3 صواني، صينية مقاس 40 في 25، او الصينية الكبيرة اللي هي مقاس 32 لو الصينية دائرية. نحرك بس كده عود خشبي لحد ما نطلع كل فقاعات الهواء الكبيرة، او ممكن تخبطي الصينية خبطتين كده على الرخامة لو هي مش بايركس. ندخلها بقى الفرن على درجة حرارة 180 في الرف الأوسط. هتاخد حوالي 40 دقيقة وتبقى جاهزة. بعد 40 دقيقة طلعت الكيكة الجميلة بتاعتنا من الفرن، مستوية جدا من النص وقوامها رائع. دلوقتي بقى نركنها خالص على جنب لحد ما نجهز الكريمة، محتاجين انها تبرد تماما. للكريمة استخدمت كوباية من الكريمة، حطيت عليهم معلقتين من الكاكاو. لو حابة تقللي الدرجة بتاعة الكريمة شوية ممكن تحطي معلقة ونص بس من الكاكاو. هقلبهم كده مع بعض، وبعد كده هتضيفي الحليب. هنحط كوباية واحدة من الحليب البارد، ونبدأ بقى نضرب كويس جدا بالمضرب الكهربائي لحد ما الكريمة تتقل معايا وتاخد القوام المناسب. اتمنى لو وصلت للمرحلة ديت من الفيديو تحطيلي لايك، ولو لسه اول مرة تنوريني تشتركي في القناة. ضربنا الكريمة كويس لحد ما وصلت للقوام اللي انتوا شايفينه دوت، قوام تقيل وكريمي كده وجميل. نرجع بقى للكيكة مرة تانية، هتكون بردت خالص. نبدأ ان احنا نعمل فيها ثقوب باستخدام شوكة، وبعدين نسقيها بكوباية الا ربع من الحليب. لو مش حابة تسقيها بالحليب ممكن تحطي كوباية الا ربع من المية وعليهم معلقة صغيرة من القهوة سريعة الذوبان، برضو بتدي طعم غني جدا. نستنى دقيقتين لحد ما الحليب يتشرب كويس في الكيك، وبعد كده نضيف الكريمة. هنبدأ بس كده نوزعها بمعلقة او سباتيولا، وبعدين نسويها بقى بسكرابر او اي اداة عندك تنفع ان انت تسوي بيها الكيك في المطبخ. ممكن تستخدمي مسطرة تكوني شايلاها ومخصصاها مخصوص للمطبخ. بعد ما فردنا الكريمة هنمسح بس حروف الصينية كده بمنديل علشان تكون نظيفة وجاهزة لاستقبال الطبقة التالتة. ولحد ما نجهز الطبقة التالتة هنحطها في الفريزر لمدة نص ساعة على الأقل. للطبقة التالتة بقى والأخيرة اللي هي صوص الشوكولاتة الغني جدا واللذيذ جدا واللي هو من غير شوكولاتة برضو، هنستخدم نص كوباية من السكر، وعليهم نص كوباية من الكاكاو الخام، ونص كوباية من الحليب، ونص كوباية من الزيت. كل حاجة نص كوباية. وبالتالي لو حابة تقللي مقدار الصوص دوت أو تزوديه بتقللي في كل المكونات مرة واحدة. حطيت رشة فانيليا ومعلقة من النشا. هقلب كل المكونات ديت على البارد، وبعد كده نرفعهم على النار.
هنقلبهم على النار لحد ما الصوص بتاعنا يبتدي يتقل، واول ما يغلي هنطفي النار ويبقى كده جاهز معانا. هنصب الصوص في طبق ونسيبه لحد ما يبرد خالص، عشان مهم ان هو يكون بارد او على الاقل دافي قبل ما تضيفه كطبقة تالتة على الكيك، عشان ما يسيحش الكريمة ويبدأ يختلط كده الصوص بالكريمة ومتبقاش الطبقات منفصلة وجميلة. نصب بقى الطبقة الأخيرة بتاعتنا على الكيك بعد ما الصوص كان بارد خالص، وفي نفس الوقت الكريمة بتاعتنا تماسكت في الفريزر شوية. هنوزعه بالراحة خالص، بحيث ان احنا مش عايزين الكريمة تختلط بالصوص نهائي. طبعا عندنا الصوص بارد لكنه مش ساقع، عشان بس لو ساقع مش هنقدر ان احنا نفرده بسهولة. زينتها بقى كده بطبقة من الجوز الهند على الأطراف، وبعدين بقى ندخلها التلاجة تاني لمدة 3 ساعات، لحد بقى ما كل الطبقات والنكهات كده تتشرب من بعضيها وتطلع معاكي أحلى كيكة. بعد ما فاتت 3 ساعات بقت الكيكة بتاعتنا جاهزة للتقطيع والأكل تماما. هنقطعها بقى بعدد القطع اللي احنا عايزينه، بس المهم ناخد بالنا ان بين كل قطعة والتانية بنمسح السكينة كويس عشان ما تبهدلش معانا باقي الطبقات. الكيكة فخمة جدا بجد، تسمى كيكة ملكية بامتياز. 3 طبقات غنية جدا، طعمها لذيذ، حاجة كده في منتهى الشوكولاتة، هشة وطرية. الكيكة اسفنجية رغم ان احنا عاملينها في الخلاط، والكريمة وصوص الشوكولاتة رغم انه اقتصادي جدا الا ان طعمه غني جدا جدا بالشوكولاتة. جربوها ومش تندموا ابدا. اتمنى بقى لو حبيتوا الفيديو بتاعي النهاردة تحطوا لي لايك وتشتركوا في قناتي لو لسه اول مرة تنوروني عشان تشوفوا اي وصفة جديدة انا بنزلها. اشوفكم على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم.